السلام عليكم. وعليكم السلام. How are you? Good. Why you have so late? I'm sorry. Okay. Start. أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور من الجنة والناس. سورة الفلق. والفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة اللهب. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سورة النصر. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. سورة الكافرون. سورة الكافرون. قل يا أيها قل يا أيها أه أم قل يا أيها الكافرون. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي قسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سورة الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سورة قريش. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب
هذا وربنا البيت رب هذا. رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سورة الماعون. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. أم أم ولا ولا يحض ولا يحض على طعام المسكين وويل للمصلين الذين الذين هم عن عن صلاتهم ساهون. ساهون. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم عن صلاتهم ساهون. ساهون. الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ويمنعون الماعون. Can I start reading? أم ويل لكل همزة لمزة الذي جا- جمع ما- جمع ما- جمع مالا جمع مالا. جمع جمع مالا أم وع وعذ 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 أم وعذ وعد وعد وعدد وعدد أم يو يس يسرون Look at the يس after the يس eyes. يس Yes. يس I mean um What's this letter? um حس Hmm? يس Yah. يح يحس يحسب أنما له ته Anna. أن ما ملح Whenever you will look, see this alif in any letter, then you should stretch. Anna malahu. أنما له Then then um um أقلد أقلد كل كلال لا is it the lion? يم يم ينبذن ينبذن في
في الح- في الحطام حطامة في حطامة مم. في الحطامة وما وما أدرك ما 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 الحطامة نار ن- نار الله نار نو. نار What, الله what did I say you? Whenever you will see this alif, then what will you do? نار Yeah. نار الله الم م- مقدة موقدة. موقدة التي تتقى لعو على الإي على على الإي E. على الفي What's this? على على الأف دا داتي ده um Next. أن أنها إنها علي علي من علي علي من علي ميم. علي ميم Look at this. علي ميم Is it meme? نم No. علي. هم Yeah. عليهم مصادة موصدة no. مؤصدة. مصادة Yeah. في um في في um في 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 عماد م- ممددة. Good. Next surah. Do I know this surah? Which? The one that we just did. No, no. Oh, This one? yeah. You know this surah. Oh, Surah. Surah Al-Asr. Very good. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Okay, now read with me next surah, then I will listen for you tomorrow, okay? Okay. Surah At-Takathur. سورة سورة التكاثر. Suratul no. Whenever you will see this tashdid, the next letter, then you will not read Islam. Ta will join with ta. Suratul Takathur. سورة التكاثر. Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. ألهاكم ألهاكم التكاثر. التكاثر التكاثر متكاثر حتى زرتم المقابر. أم حتى حتى زرتم زرتم المقابر. المقابر. كلا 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 سوف تعلمون. قول الساعة. كلا سوف تعلمون. أم كلا كلا سوف سوف تعلمون. تعلمون. ثم ثم كلا كلا سوف سوف تعلمون. تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. سورة ثم ثم كلا كلا سوف تعلمون. سوف تعلمون. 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 كلا كلا لو تعلمون لو تعلمون علم علم اليقين اليقين لترون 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 ظن ظن الجحيم. الجحيم. ثم ثم لترونها لترونها عين عين اليقين. اليقين. ثم ثم لتسألن لتسألن يومئذ يومئذ عن النعيم. عن النعيم. عن النعيم. عن النعيم. Yeah, I will listen for you tomorrow this surah, okay? Okay. Is it enough for today? Yeah. Assalamu alaikum. Bye. عليكم السلام. باي.